قبل ما اسيبكم لازم نتكلم عن جامعة دمنهور واخر تطور وانتهى عصر الكحول. صدر القرار بتولية الاستاذ الدكتور الهامي ترابيس رئاسة الجامعة لمدة 4 سنوات بعد طول انتظار. وطبعا هذا الاعلان الذي اثمر عن وجود الدكتور الهامي لنا العديد من التحفظات على هذا الاعلان وما شابه هذا الاعلان من خطوات ومن اجراءات يمكن ان يكون لنا مزيد من الحديث في الفترة القادمة. ولكن نهنئ الدكتور إلهامي، ولكن أيضا نحذره من أن يكون فريسة لمستنقع الفساد داخل جامعة دمنهور. لم يكن الفساد في عبيد ورفاقه وباسم وفقط، ولكن يعلم الجميع من الفاسد الأكبر في هذه الجامعة. طيب، هناك عدة ملفات إن لم يكن هناك قرارات عاجلة من الدكتور إلهامي لحماية نفسه وحماية الجامعة، في هذه الحالة يصبح الدكتور إلهامي والجامعة في خطر. أنا بس عايز أقول لدكتور إلهامي إن عبيد كان حواليه ناس كتير وحواليه ناس في جهات كتير، ومع ذلك لم ينفعوه. هذه بس كده يعني للتذكرة. الحاجة التانية، هناك ملفات غير الملفات اللي أنا بتكلم عليها، ودي ملفات يمكن يعني أن يكون لها حديث آخر أو حديث خاص. خليني أقول ملفات مهمة جدا. ملف أموال الاستثماري اللي انسحبت من جامعة دمنهور على مدار السنوات اللي فاتت في عهد الكحول. ملايين سحبت من هذه الجامعة، وهذه الجامعة جامعة ناشئة ولم تستكمل بعد. انت عندك مشروع كلية الطب والمستشفى الجامعي، اخباره ايه؟ متوقف منذ ان قبض على عبيد. كلية طب الاسنان اخبارها ايه؟ اللي اغلقت بحكم محكمة، اخبارها ايه؟ برضو الى الان مفيش اي جديد. كلية الهندسة اللي يعني تم تسليمها بشكل ما كده وعدت علشان نفتح ويبقى عندنا كلية، اخبارها ايه؟ طيب، ملفات كتير شائكة. انت الان على صفيح ساخن قبل ان تتولى الجامعة، وهناك حملة تطارد الهامي ترابيس لم يتصدى لها الى الان. طب فما بالك حينما تتولى؟ الآن وأنا أحدثك الآن بيتم عمل مجموعة من الأكاونت الفيك اللي مش معروف مين أصحابها، ولكن أنا بقدر أقول لك مين أصحابها وبتتعمل فين وفي مكتب مين، ويعني في مكتب الله منصور يعني بتتعمل، وبيتم تجهيز حملة ممنهجة لإلهامي ترابيس. منها على سبيل المثال موضوع المكافآت المتوقف. الكل يتهم إلهامي ترابيس أنه وراء هذا الأمر. هذا الأمر وإن كان هو توقف لحنفية الفساد، وأنا أتفهم طبعا أن هذا الأمر كان يعني ماسورة فساد كبيرة، ولكن يحتاج إلى تقنين ويحتاج إلى إعادة نظر حول المستحقين وحول الفاسدين الذين كانوا يأخذون هذه المكافآت ويتقاسموها مع اللي حضرتك عارفهم. طيب، هتعمل إيه في الملف ده؟ ملف الإنشاءات ملف تحدي كبير جدا، ملف شركة الأمن، ملف شركة النظافة. أعتقد أن الدكتور إلهامي ترابيس غير خافي عليه فساد ما تم من تعاقدات لقبيل وغيره، حتى وإن خرجوا من المشهد صوريا وجاء غيرهم، ولكن تعلم ونعلم أنك تعلم أن كل هذه العقود شابه الفساد. هل سيتناغم الدكتور إلهامي مع هذه العقود الفاسدة أم سيكون له وقفة؟ أيضا هناك حديث حول كلية العلوم وحول ما هي ضرورة الترميم وإعادة والصيانة ورفع الكفاءة في هذا التوقيت، في الوقت اللي أنا عندي فيه كليات لسه تحت الإنشاء. المبالغ دي مش كانت مستحقة أن أنا أبني بيها كلية الطب وكلية طب أسنان وغيرها والمستشفى الجامعي، أروح أعمل بيها رفع كفاءة لكلية مستقرة ومنضبطة ولا تحتاج. أنا بنقل لحضرتك اللي بيتقال ومنتظر من حضرتك الإجابة بشكل عملي. دلوقتي جامعة دمنهور أمام مفرق طرق. الطريق الأول هو الطريق الجديد، والطريق الجديد اللي هو احنا هنفضل طبعا عينينا على جامعة دمنهور. أول حاجة احنا ممكن نفضل نتكلم عن جامعة دمنهور، ولكن هناك مفترق طرق زي ما قلت لحضرتك. مفترق الطرق ده، الطريق الأول هو إن احنا نذيع بيانات بيتم صياغتها بشكل مهني بشكل حرفي حول جامعة دمنهور وحول ما سيتم إنجازه في الفترة القادمة لتطمين الرأي العام على هذه الجامعة التي أصبحت
حديث للرأي العام منذ القبض على عبيد صالح وأعوانه، بل من قبل ذلك. فهل ستختار الجامعة بالرئاسة الجديدة وبالعقلية الجديدة هذا المسار، مسار المخاطبة والاطمئنان والإنجازات، المسار الثاني والطريق الثاني وهو التعامل مع الفساد والتعايش مع الفساد وتقنين ما هو فاسد، أي أن الفاسدين سيجتمعون وسيهيئون لحضراتكم في إدارة الجامعة الجديدة أن ما يتم هو أفضل ما يمكن تقديمه. إذن مفترق الطرق واضح. يا ترى إحنا مع جامعة هتتعامل بشكل احترافي واحترافية أداء واحترافية إدارة، وسنرى طفرة في هذه الجامعة في الفترة القادمة وبيانات، وهنشوف محاربة ومحاسبة للفاسدين. أنا أعتقد أن أول واحد يحتاج إلى هذه المحاسبة هو الكحول. الكحول الذي دمر هذه الجامعة تدميرا يعني، وإن كان أعداء الوطن يريدوا تدمير العملية التعليمية في مصر، ولكن أنا ما أعتقدش أن هم كان طموحهم يصل إلى ما تم تدميره من هذا الرجل. وجاءت لحظة النهاية، جاءت اللحظة التي لم يكن يتخيلها هذا الرجل، اللحظة اللي هيتركن فيها تاني جنب الحيط ويرجع تاني زي ما كان، ليس له أي وجود وليس له أي ثقل. كل الهيلمان اللي كان حواليك انتهى. يا ترى زيارات 7 الصبح هتستمر ولا انتهت زيارات 7 الصبح أيها الكحول؟ طبعا لدينا العديد من الملفات حول هذا الرجل وحول ممارساته وحول أدائه، وغير خافي على أحد طبعا يعني ما يفعله هذا الرجل وما فعله بهذه الجامعة. ولكن الآن الدكتور إلهامي في محك خطير جدا أمام حضرتك. 40 شهر. هتقول لي إزاي دول 48 شهر؟ لا، لأن احنا ممكن بعد 40 شهر يتم الإعلان من جديد عن الفترة الثانية، وممكن حضرتك تأتي للفترة الثانية وممكن ألا تأتي. وما تنساش حضرتك برضو ان عبيد في الفترة الثانية ما كانش هيجي لولا يعني تدخل ما. وطبعا كل الناس عندها حبايبها وكل الناس عندها قرايبها، وممكن النهاردة عندك بكرة عندي. اعتمادنا الفترة اللي جاية ليس على فلان ولا علان، اعتمادنا الفترة الجاية يجب أن يكون على ما سنفعل، ما سنقدم لهذه الجامعة ولهذا الوطن الذي يحتاج من الجميع الجهد والعمل والعرق والكفاح ومحاربة الفساد. وحط تحت محاربة الفساد مليون خط. مش عايز أطول لأن ده يعتبر يعني مجرد كلام للتهنئة. بنكرر التهنئة من جديد للجامعة التي آن لها الأوان أن تستقر، ونأمل في أن تستقر. طبعا كان هناك حالة من الزجر من موظفين الجامعة لما لاقوه طبعا من عنت من الكحول في الفترة الماضية، وكان قرار يمتص هذه الغضبة أو يظنون أنه يمتص هذه الغضبة وثورة هذه الجامعة بإقالة الأخ اللي اسمه نشأت. ولكن مشينا نشأت وأتينا بنشأت آخر، يعني نشأت لم يقال، يعني وهذا ما يقال وهذا ما يعلمه الجميع. يعني نحن أتينا بنشأت جديد، يعني إن كان نشأت مشي ولكن اللي موجود دلوقتي هو نشأت، ونعلم جميعا من يدير الخويسكي، والعلقامي ليس عنكم ببعيد، وهذه كارثة من الكوارث الأخرى. اذهبوا وأرجو من حضرتك يا دكتور إلهامي كده تطلع لنا كشف مرتبات العلقامي. طلع كشف مرتبات العلقامي. لو في كشف طالع من غير مكافآت للعلقامي انا مش هشتغل الشغله دي تاني. تمام كده؟ ليه؟ علامه استفهام كبيره جدا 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 حول هذا الرجل الذي يدير الجامعه الان بشكل غير مباشر. انا بتكلم كلام يعني اعتقد ان انا عمري ما اتكلمت معاكم كلام وصادف انه غير حقيقي. تمام كده؟ او جانبه الصواب. تمام؟ واعتقد ان احنا لنا تجربه مع بعض من سنين ومجربين بعض وعارفين ان انا لما بقول حاجه بتبقى الحاجه دي متراجعه كويس، مدروسه كويس، لها مصدر. انتوا عارفين كويس جدا انا مش بتكلم كلام كده مع نفسي، لا طبعا تعلمون جيدا ملف جامعه دمنهور ملف انا مذاكره كويس جدا. الوحيد اللي في مصر معاه ملف جامعه دمنهور ويعلم عن جامعه دمنهور ما لا يعلمه ابناء جامعه دمنهور من اساتذه، من رئيس الجامعه الحالي او السابق او حتى اللاحق اكتر مني انا تحديدا. واعتقد الكلام ده لا يختلف عليه اثنين في مصر، والكلام ده مش كلامي، ده كلام جهات عليا بالمناسبه. تمام؟ فهل الجامعه ستستفيد من هذا الملف في الفتره اللي جايه في محاربه الفساد، ام سيستمر الصراع بين الفساد ومحاربه الفساد وجوله هنا وجوله هنا؟
أم سيكون هناك تصفية كاملة للفساد؟ واللحظة سانحة الآن لمحاربة الفساد والتقدم والمضي قدما بهذه الجامعة. أشكر حضراتكم، نتمنى التقدم. مرة تانية ببارك للدكتور إلهامي ترابيس، مرة تانية ببارك لجامعة دمنهور. أنا الأوان لهذه الجامعة أن تستقر ونأمل في أن تستقر. دمتم في أمان الله، إلى اللقاء.